شو بده يطلع جواب؟ حنرجع نعيد القاعدة. هرجع اكتبها جذر A قسمة جذر B، بيطلع جواب جذر 1 للكسر A على B. هون في عندي 6 على 3 يطلع جواب جذر 8 على جذر 2، بيطلع 8 قسمة 2. هلا 6 جذر 6 قسمة 3 2 صح؟ 8 على 2 ده جواب 4. 4. الأربعة شو بعمل لها؟ تحليل أو اختزال، بيطلع 2 ضرب جذر 2 و 2، 2 مع 2 مع الجذر بيروح لفوق، بضرب الاثنين باثنين بيطلع جواب 4. 2 ضرب 2 4. طيب ثاني واحد نفس الشيء 16 على 14 وجذر 1 لل 27 على بيطلع جواب 9. 16 على 14 8 على 7 هيدي جذر 3. إذا بعمل لها قسمة 2 فوق قسمة 2 تحت بيطلع 8 على 7، وهيدي جذر قد ايه؟ 27 على 9 3. تمام. هون جذر 20 على جذر 5 شو بده يطلع جواب؟ فيني اكتبهم تحت جذر 1، 20 على 5 بيطلع جواب 4. بيطلع جواب 4 على 1، جذر 4 على 1. على 1 فيني شيل هيدي هون على 1 فيني شيلها. okay؟ بيطلع جواب جذر 2 و2، يعني جواب 2. آخر وحدة شو بيطلع جواب؟ أستاذ. نعم. 9 حتى 3 هون. يعني 27 على 9، هيدي 27 قصدك؟ 3. هيدي 27 على 9. 9. هكتبها هون. هكتبها تساوي 2 جذر 18 على 5. شو عملت انت؟ من قسمة يطلع جواب 9 على 5. عملت هون قسمة 2 هون قسمة 2. 9 على 5. بيطلع 9 على 25. بعدين تحليل، نعمل تحليل. okay. بيطلع فيني اعمل كل وحدة لحالها، ارجع ردهم مثل ما كانوا. 2 جذر 4 على 2 على 5 هو 2. شو بيطلع جواب؟ بروح الجذر. لا قبل بدي اكتب هيك 2 جذر اقواس هو 2 بقلبها 3 على 5. هلا بيروح هيدا مع هيدا بيطلع 2 ضرب 3 على 5 بيطلع 6 على 5. okay؟ هاي فيني اكتبها 2 ضرب 3 لحالها على 5. كيف بعمل ضرب؟ هون على 1، 2 ضرب 3 6، و1 ضرب 5 2 ضرب 3 5. okay؟ 6.